مشيت تفرجت في الاختبار نتاع الاكاديمية نتاع 2005، قلبي وجعني. يعني شوف كيفاش الاختبارات وشفت الاكتاف malheureusement نجم نقولها، كيفاش يعني ملاعبيه صغار اللي عنده شكون هو اللي يقعد. هذا واقع معناها. اليوم au niveau des jeunes فرحانين بالالقاب، au niveau des jeunes ما نقيموش بالالقاب، au niveau des jeunes نقيموا قداش من لاعب يطلع يلعب في الفريق الاول. اليوم ال CSS بعد علي معلول ومحمد علي منصر ما لعب حتى ملاعبي اساسي، يعني من 2011 ما طلع حتى ملاعبي.